تو باش نشوفو ال balayage Siemens NX. نمشي new modèle، OK. donc باش نجي لهنا، باش نحط اول حاجه، باش نصور ال trajectoire par exemple. نمشي سكتش، نكليك على ال plan هذا ونفاليدي بال roulette. نمشي لهنا profil، voilà، هنا نحب نعمل par exemple arc مثلا. donc باش نعمل déplacement تاع l'esquisse، ننزل على shift وال roulette ونديبلاسي كيف ما هكا. لهنا ligne قلنا باش نقلبوه arc. تجي لهنا، تقعد نازل على ال bouton gauche وتجبد، voilà. donc هذا arc. كمل ligne، voilà، نفاليدي بال roulette، نكليكي مرتين، نحط les dimensions تاعي. par exemple نمشي لهنا dimensions، نحط هذه مثلا par exemple 100، voilà. لاحظوا اللي l'échelle يتبدل الكل مع الاولانية هذه، voilà. donc نكمل هنا، donc هذه 50 par exemple وهذه نحطها 60، juste un exemple. quitter l'esquisse، باش نختار le plan perpendiculaire عليه هذايا، voilà. لهنا في Siemens NX لو كان فما قداش فما من choix ينجم يكونوا، انت كليكيتي ينجم يزيد يعاونك، يقول لك انا هو اللي حاجتك بيه بالضبط. تقول له حاجتي بهذا، فاليدي بال roulette ونمشي نعمل polygone. polygone نلقاوه لهنا، voilà et voilà. donc عندنا ال polygone كيما نشوفو لنا، polygone هذيا par exemple. باهي، لهنا باش نحطو les cotes نتاعنا، نمشي cotation، نكليك على ligne هذا ونحط هذه par exemple لنا 15 par exemple. quitter l'esquisse، c'est bon. نمشي توا باش نعمل balayage. Balayage، تمشي surface، more، وتمشي لهنا sweep along guide. لهنا باش نحطو section اللي هي هادي، ولهنا باش نحطو ال guide اللي هو هذا. لازم ديما تفاليدي لهنا انايا باش تختارها، تعمل OK، voilà، réglé، c'est bon نتاعنا بال Siemens NX.